Chérie، شنو بان ليك نمشيو نتعشاو برا وانت اختار على ذوقك؟ والآن تبدأ مسابقة من سيربح المليون. واخا حبيبه ديالي، alors نمشيو ناكلو شي بيتزا. لا، اليوم كليت الفرomاج بزاف. سوشي. السوشي؟ لا لا، السوشي بارد. شاورما. نتوما في الليل؟ Non. Turc، شي طنجيه تكون فعلا هكا، italien، thaï، دجاج مشوي على الفحم. شوف حبيبه ديالي، انا اعتبريني الشيفور ديالك، فين ما بغيتي نديك نديك، وانا راه انا اللي باغي ناكل بشهوتك. قولي لي فين بغيتي ناكل. بان لك حبيبي نمشيو نتعشاو في داك السناك اللي حدا الدار ديال ماما، منها نيت ناكلو شي حاجة خفيفة عنده ونطلعو نشوفوهم vite fait. راه قالت لي كاينه ma cousine هي وخالتي. اها واخا. ما نتعطلوش، قسيم د المكانة ونمشيو. اسمع ابو قال، ملي تقول لك المدام نتعشاو على برا، بلا ما تبقى تقول لي هذاك الاقتراحات المكلخين ديالك، حيت عمرك ما غادي تجي في داك الحاجة اللي هي باغا. ما حدك كتقترح كتزيد تعصبها، وحتى الا جيتي بالصدفة في هذيك الحاجة اللي هي باغا غتقول لك لا. اللهم رد ليها الكره ورجع للدفاع، خليها هي تختار، هي تاخذ القرار. انت دير براسك حمار، الا بغيتي تبات سبع، بغيتي دير فيها سبع غادي تبات حمار، وماشي هذاك الحمار الاليف، حمار داك الوحشي، داك المخطط، داك المزرقط.